السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من بيتنا لبيوتكم، خلينا نعيش سوا لحظات حقيقية. اليوم قررنا نغير جو وناخذ البنات على المسبح وعلى الألعاب المائية. جاهزين يا بنات؟ مستعدين؟ مستعدين. هون نحن جهزنا أغراضنا حتى نروح، والشناتي صارت جاهزة، وأخذت لهم معي سناكات وفطور وكل شيء طيب إن شاء الله. حنكون والله أنا متحمسة أكثر منكم على احنا فكرة. عملكم تحديات كتير، رح نصور ترندات. يا عيني إن شاء الله. معناتها لا تنسوا like، share و subscribe، تشتركوا بالقناة إذا كنتوا بتحبونا. بنشوفكم بعد شوي. هلا وصلنا، يلا يلا يا بنت. المكان أكثر أكثر من روعة. المكان في ألعاب مائية بتشد. الساعات لحتى نحطهم وننزل نسبح. هي لميرا وهي ميلا وهي سيلا. wow شو حلوين، ولبست المايوهات. يلا جاهزين للسباحة؟ يلا. بس اعطيتها لاختي لانه كبيرة علي. صح صح. كل واحد اخذ تبع الثاني، تبع ميرا. أنا هاد اشتري. صح. الله الله يا عيني يا عيني عليكم. يلا يلا يلا. تعالوا نسبح. يلا يلا ماما، يلا امشوا، يلا يا ميرا، يلا. يلا يا جازات تعالوا. استنى يلا. شوي. يلا ميرا، يلا ميلا، يلا. يلا okay okay، هيك اجواءنا اليوم ما شاء الله شي بجنن. هاي يلا ميرا، حت يلا يلا روحي على المي بسرعة. ما شاء الله. يلا يلا سيلا، نطي نطي سيلا، سيلا الارض سخنة. يلا يلا برافو. وين ميلا؟ المي سخنة صح؟ نص بنص. هلا انتوا اسبحوا وانبسطوا. طبعا هون في مشرفين كلياتهم ومنقذين حوالين المسبح، يعني ما بتخافوا على اطفالكم ابدا. يلا bye bye. انا هلا رح اعملكم الفطور وجهز لكم الاكل مشان تطلعوا. okay. تطلعوا بتاكلوا وبتعملوا استراحة. okay. تمام؟ يلا اسبحوا اسبحوا. bye. okay. يلا اسبحوا اسبحوا، بدي صوركم وانتوا عم تسبحوا. لشوف مين اللي بيسبح احلى شيء. ايه يلا ورجينا النطة الخرافية يا ميلا. واحد اثنين. اوه شوفوا انا حلوة. هي ميرا، هي ميرا تحت الدش، تحت المي. احلى نطة. يلا فرجينا. واحد، اثنين، ثلاثة. شوفوا نطتي ما احلاها. يلا ميلا. نطة سوبر. شوفوا انا بدي اروح الصلاة. شو ميرا عم تشمسي ماما؟ شمس ايه؟ الله. قومي يلا نطي. يلا شوفوا ماما. واحد، استنى شوي. واحد، انا شوفوا انا. واحد، ماما. wow هي ميلا يا عيني عليك. انا بتشمس. سهلة فيكم، خلص الفطور. يلا تعالوا صار الأكل جاهز. يلا يا عمري بلشوا، قولوا بسم الله. هالبنات حبوا يلعبوا شوي بالطابة. ما شاء الله يا عيني عليكم. لنشوف مين اللي ما بدها تمسكها. يلي ما رح تقدر تمسكها سيلا خسرت. طبعا البنات هون تعرفوا على بنت كثير لذيذة وصاروا يلعبوا معاها وانبسطوا كثير هن وياها. يلا لنشوف مين بدها توقع من ايده. تعالوا مني. بيكون. خلصنا نهارنا وخلصوا البنات سباحة وغيروا أواعيهم، وهلا عم يلعبوا بالألعاب. حبينا ننهي معكم الفيديو هون، هون بيكون خلص الفيديو معكم، ولا تنسونا من like و share و subscribe وتشتركوا بالقناة إذا ما كنتم مشتركين. بحبكم كتير، bye bye.